عليكم اخوات الصالحين، بغيت نتكلم على المجتمع ديالنا، لحقاش هذا المجتمع ديالنا ملي كيشوفوا بنادم كيتعذب ولا بنادم كتوقع له شي حاجة ولا بنادم ماشي في هوية، يعني كيمشي في الضرر وكيدير الحاجة ديال الحرام، كيعجبهم الحال، كيسقفوا، كيقولوا لهم واو انت يا وليتي بطل، دير ليا مصلحتي نعطيك الفلوس. فهمتوا؟ هذا الشيء اللي كيوقع في المجتمع. الناس ديالنا ما كترحمش، الشياطين الفاسدين المجرمين الكفار، وفورا هذاك الشخص ولا هذيك الانسانة ولا هذوك كيهضروا عليهم، راه دار راه ما دارش، كيجبدوه وكيهضروا على الناس وكيديروا النميمة. فهمتوا؟ الشر لا يدوم. واحد الناس اخرى ما كتعاونش الناس ديال الخير باش يديروا يد في اليد، لا كيقول اويلي، مثلا نعطيكم كمثال، اويلي هذاك فلانه ولا هذاك فلان، انا نباعد اباعد احسن لك، غادي توقع لك شي حاجة الا بنادم عنده شي مشكل. فهمتوا؟ ما كيوقفوش باش يسقفوا يد وحده. اما البشر ما عندهم ما يضركم، حتى شي واحد في العالم ما كيقدر يضر ولا ينفع من غير ربي مولانا. وخصوصا ملي كتخافوا شي وحدين، راه شي وحدين ما اصلا ربي كيقلبها عليهم، كيحيد ليهم يعني الطاقة ديالهم، ما عندهم ما يديروا. وهذيك اللي كدلوها وكديروا ليها الاشياء ولا كتكلموا عليها في ظهرها، يمكن هذيك اللي غادي يعطي ربي كيعطيها الطاقة كاملة، اللي كيعرف يمشي المسطره. قلت لكم انا المسطره. والسلام عليكم. لحقاش بغيت غير نوضح لكم كيفاش كيعيش المجتمع، كيفاش كنشوف انا المجتمع، كيفاش كنسمع انا المجتمع. الحاجة اللي حنايا ما كنهيوش المنكر، حنايا ما كنساعدوش الناس باش تكون مزيانه، كنزيدوا الشر في الشر حتى تولي الدنيا كاع شريرة. لا، نتوما كاين البشر ما كتساعدوش الناس يكونوا مزيانين، الديفو فيكم نتوما، كيتعجبكم الشر، كيعجبكم الشر، كل واحد كيبغي مصلحته، كل واحد كيعجبو غير راسو. اما الناس الا عرفوا غير شي شوية على هذيك الانسان ولا هذاك الانسان عرفوا عليه غير نقطة، يقول اويلي غادي نبعدوا له، كنخاف وبعد حسن ليكم توقع لكم شي حاجة، ويهربوا ويخلوا هذاك الانسان. اش هذا؟ اش هاد التصرفات اللي ولات فيكم؟ بنادم يجمع راسو ويتهلا في وليداتو في دارو، ولكن الناس المزيانين ما غاديش نخليوهم، غادي نوقفوا معاهم. والناس حتى الناس الاشرار نوري لهم الطريق المستقيم، نعاونوهم باش يكونوا مزيانين ويبراو. الا ما بغاوش شغلهم هذاك مع ربي، ربي اللي غادي يحاسبهم. ربي ما كيبغيش الشر في الارض ديالو، ربي اللي خلق كل واحد حتى من الحيوانات، ربي اللي خلقهم، الاشجار، الحيوانات، الناس، كل شيء خلقه ربي، وربي قادر على كل شيء. والسلام عليكم.